2 hours. وصلنا توا الالينغ الينغ هكا. الينغ الينغ شلالات. تو باش نمشيو، فما بلاصة ساعة نقزوا منها، فما 5 متر، 10 متر، 15 ولا 14 متر. باش نشوف انا شنو نجم، الله اعلم. كان نجمت نجمت، ما نجمتش ما نعرفش، نشوف واحد اخر يشبه لي، نقز في بلاصتي ونمنتج ونجيبها صحيح. لازم تو نطلعوا، نهبطوا دروج هذا، من بعد نطلعوا دروج اخر باش نوصلوا لاول شلال اللي هو الينغ الينغ، ومن بعد نشوفوا شلالات الاخرين. الينغ الينغ بلغتهم هما الشلال المخفي، يعني متخبي. This is Aling Aling. It's about 35 meters. من هنا ينقزوا 5 متر.